60 ولاية، أين أنتم؟ جهزوا أنفسكم، جهزوا أنفسكم يا ربي، جهزوا أنفسكم. هذه الأجهزة ولات القحاب يجب محاصرتهم. الولات ما نخليوش ربهم يخرجوا من ديارهم. هاي الثورة الحقيقية. يجب صناعة معارضة قوية عندها قيادة شجاعة. ماشي نخبة في الجزائر. وين راحت النخبة تاع الجزائر؟ النخبة تاع الجزائر كلها في السجون. على حسبتوا هذو العطايين تاع الدغبار والجماعة هذوك اللي كانوا يهضروا باللغة العربية الفصحى. النخبة الحقيقية للمعارضة الجزائرية هي إبراهيم العلامي راه في السجن، محمد عبد الله راه في السجن. ها من الناس اللي راهم في السجون هذو هما النخبة الحقيقية. راحوا بالحبس وبعتوهم وخليتوهم مساكن، بعتوهم براس بصلة يا زبي. إبراهيم العلامي محمد عبد الله بعتوهم براس بصلة. شوفوا خاوتنا في غزة كيفاش ما باعوش الحرائر وأحرار المقاومة الفلسطينية وخرجوهم من السجن. انتم يا ربكم 40 مليون، عندكم مليون من الأجهزة الأمنية، ما قدرتوش تخرجوا النخبة تاعكم. النخبة الحقيقية هي راهي مسجونة الآن في الجزائر. شوفوا ماذا تروي هذه الفلسطينية حررت اليوم. الحمد لله على السلامة ربا. الله يسلمك. كيف كان الوضع؟ طبعا وضع الأسرى في السجون كثير صعب، الوضع عند الأسيرات كثير صعب، انسحبت كل الإنجازات من عندهم. لسه ضايل الأسيرات وراي، بس أكيد حريتهم حتمية. احنا اليوم كان كل يوم الاحتلال يجي بقرارات جديدة اللي هي بس بتخلينا نفكر إنه هذا الباب اللي مسكر ممكن يكون ما ينفتحش كمان مرة، بس كان دايما عندنا إيمان بحتمية النصر، إيمان إنه في مقاومة مستحيل تترك الأسرى داخل السجون، المقاومة اللي هي بتدافع مش بس عن غزة وحدود غزة، مقاومة بتدافع عن كل فلسطين من النهر للبحر. إحنا اليوم بس نتمنى تبييض كل السجون، وإحنا مآمنين إنه رح تتبيض كل السجون زي ما بتحكي المقاومة، لأن المقاومة هي القول والفعل. المقاومة، أكدوا لي على كلمة المقاومة، هي القول والفعل، وليست المعارضة الجزائرية اللي فيها غير الهضرة في تيك توك ويوتيوب يا زبي. الناس كانت تريسكي وراحت للسجن، سجون الاحتلال، لأنها تثق في المعارضة تاعها، تثق في المقاومة تاعها. وحنا في الجزائر لو كان الجزائريين يثقون في المعارضة تاعهم سيذهبون جميعا إلى السجون، لأن هناك معارضة شرسة تحميهم وستخرجهم من السجون يوما ما، ستخرجهم من السجون. شكون راح يريسكي الحبس؟ من أجل واحد. وامتدت المظاهرات لأيام، استشهد مع المئات في باتنا. شوفوا الرجال الفرق ما بين، واليوم يا زبي يخرج لك واحد يكتبوا في تيك توك ضد النظام، تسريبات، النمي الجنرال هذاك وسرق. يا وحدي بينا بربهم باللي يسرقوا، على بالنا باللي هالنظام هذا كامل سراق زبي. خرج خونا سفيان هذاك تاع العاصمة مسكين، قالها بكل نيه خالصة وصافيه، قال لك خرجنا باش يتنحاو كاع وليس بوتفليقه فقط، خرجنا باش يتنحاو كاع. والحمد لله الشعب كيما نقولوا حنايا اقتنع بهذيك اللي كانت عنده قناعة كبيرة بهذه الكلمة، واستمر بالحراك تاعو، استمر في الحراك تاعو يا خاوتي، استمر في الحراك تاعو لمدة قرابة 6 شهور ولا 7 شهور. ومن بعديتك ولاو كسروه لنا. شكون اللي كسروه لنا؟ كسروه لنا العطايين هذو تاع تيك توك وتاع يوتيوب، هذو هما اللي كسروه لنا، جماعة المواقع اللي ما تشوفهمش في الواقع وتلقاهم في المواقع نهار كامل وهما تسريبات زبي ما عرفتش هي، تمنيك واحد الحاج، تمنيك مخلط بالبطاطا، اقسم بالله واحد خرطي. وكي تروح المسيرات الباري والله والله لاي باسبانيا والله لاي بقعة في العالم ما تلقاهمش، تلقاهم غير ورا التيك توك، ورا التيك توك والتحليلات وزبي نهار كامل وما يحلوا. ها من ماليزيا يتلاحوا لك، من اوكرانيا يتلاحوا لك، من الاخر نمي هالقحيب هكذا وما كان والو. الصح يجيبوا ربي، الصح يجيبوا ربي باش نكونوا صح معارضة حقيقية قوية عندها قيادة شجاعة. ما كانش يجيب ربي. النظام كيسقط، كيحبس الحراك، كيحبس الحراك. واش ولا يدير النظام؟ واش ولا يدير؟ ولا يجوع في الشعب يا ربك، ولا يتمنيك بالشعب. ودركا واش يدير؟ راه يخوف فيه يا ربك. شوفوا هذا زين، ما شوف الدركي هذا، شوف ذاك بول وذنين هذا، وعجبك تجدرمي كل وذنيهم كبار يا زبي. على خاطر علاش وذنيهم كبار؟ خاطر تابعين وزارة الدفاع. وزارة الدفاع اكبر واحد وذنيه كبار في الجزائر هو شنقريحه، القائد الاعلى للقوات المسلحه. وشكون هو؟ شنقريحه زبي، قائد الاركان تاع زبي. شكون؟ شنقريحه. بكل وذنيهم كبار وبكل هك زبي وضعاف ونيك عمري يا سيدي. بكل روحوا ها هذا فيديو واحد آخر. يا يهبلوهم، هبلوهم، يخوفوا في الشعب، جوعوه، نيكوه بالشر الشعب، ودركا يزيد يخوفوا فيه. ها فيديو واحد اخر ها. ها هذا وبالاذاعه وكلش. شو كيف يدير؟ شو صح يا اخو. يا صح يا اخو. درناها كامل يا ندو 50 50 يا اخو. شو ديك الفيلم؟ شوف شو لازم كيف نخبطوهم خو. بابا لازم نخبطوهم. لازم تضرب ضربتك. هي الدنيا هادي حش ونهش. ها زعما ما يسمعوا فيها. ها بابا قوات الجزائرية زعما. حش ونحش. حش ونحش. هذاك النيك كمك. احبس كيما راك. خطيني الشاف، خطيني. خاطيني يا الشاف، خاطيني، بعبصني يا الشاف. والله ما قلت لك، والله ما قلت لك. يا ديك والله ما خاطيني يا الشاف. يا شاف انا ما درت والو يا اخو. شاف. اصبر. ما قلت لك يا شاف، كنت قاعد برك يا شاف. كنت قاعد البنية برك الشاف. كل من المدعو أسامة والرياض وتم اصطحابهم هك. إلى مقر الفرقة للتحقيق. شي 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 يا شاف، كنت قاعد برك يا شاف. وهناك تم توقيف كيف بعبص فيها؟ شوف يا والله قاعد يبعبص فيها عطال. والرياض وتم شوف شوفوا اخواتي، شوف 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 ذيك العباد، شوف هو مدازين له صباع، هو مدازين له. كاين فيديوهات بزاف يا ربك، كاين عرام فيديوهات هذو زعما تاع الساعقه، هذوك اللي يديروا تاع الساعقه، هذوك اللي يديروا زعما يلبسوا تقشيره من الفوق، يعيطوا لهم تاع الساعقه تاع الدار. والله يا خاوتي تاع الساعقه تاع زبي هذو، والله كنت نبات عندهم في الكازيرنا، كان عندي صاحبي في كازيرنا كنت نبات معاه، ثم نروح عنده، كنت vacances نروح عنده، تسمى normal عندهم شغل باطيمات هذو تاع الساعقه. يا انا يسمى هذا ديما صاحبي هذا عنده مرتو، عنده يسمى العائلة تاعو مرتو كذا منا. وكاينين هذوك اللي العطايين هذوك شغل جنود صغار ما عندهمش نساهم ياكلوا ثم. يا خوتي اقسم لكم بالله الماكلة تاع الكلاب، الماكلة تاع الكلاب، يا فرق شاسع ما بين الجدارمي تاع الطاليان والجدارمي ديال زبي. هنايا تشوف فيديوهات كيفاش عايشين gendarmes هنايا، ربك قوات تاع الصح، تحس بهم بالقوات، يكون في الحوت والنظافة. اقسم بالله يا خاوتي شهادة اشهد لها، انا ما نقولش على خفت السيد مسكين يديروا له مشكل، ما نقولش البلاصة الكازيره، اقسم بالله. وكاينه واحد العزوزه اللي قاعدة طيب لهم البطاطا يا ربك، حاطين لك البطاطا في شكاره تاع السميد هذيك، وديك البطاطا خارجين منها العروق يا زبي. شتك البطاطا كي تبدا تنبت، كي تبدا تنبت دير لك العروق، بطاطا ندير العروق والريحه والخنز والقرلو. يا نمي يا نمي يا نمي، هذه في الكازيرنا القرلو يا ربك اكثر من الجدرمي. قداه كاين، قداه كاين، قداه عندنا 250 الف جدرمي، تلقى في كل كوزينه واحد 250 الف cafard، جندي من جنود الله. هذاك ال cafard عايش خير من الجدارمي يا الزبي. cafard هذاك القرلو سراق الزيت كما يقولوا في المراكه، هذاك عايش خير من الجدارمي يا الزبي. اقسم بالله يا خاوتي عايشين في الخرا الجدارميه هذو. شوفوا كيفاش يديروا فيلمات، وهذه قناة وطنية، قناة تفيلمي فيهم زعما وراهم يحكموا في الناس اللي يبيعوا زعما المهلوسات. شي ديك التمنيك تقوحيب تاع مهلوسات. وراح خاصنا نزيدو نكملوا. هاس خطيني انا كريت برك طونوبيل، كنا مع صحابي هما شبابها. شوف انا كنت تقول كنت وحدي. هاس. ودوكا راك جبت في صحابك، اكد لي مع من كنت. شي كيف يهضر كي القحبه، اكد لي مع من كنت. بعد مواجهة المشتبه فيه بالأدلة العلمية تراجع عن أقواله السابقة. بالله عليكم هادو كون جاو الرجال الجدرميه هادو، على ما على بالهمش هادو ال gendarmes ولاد القحاب هادو، ما على بالهمش باللي اللي يسرق في البلاد هم الجنرالات وولادهم ونساهم القحاب، على ما على بالهمش، على بالهم بصح ما يقدروش، خوافين، مش رجال طحانين تاع الدوار تاع العروبية، اللي يجي يدخلوه لهم، اللي يجي يحشيها لهم. هذا الجدرمي اللي راكم تشوفوا فيه يدي قداه، يدي 5 ملايين، 5 ملايين على بالكم قداه خاوتي؟ 5 ملايين 200 اورو للشهر، نهار كامل هو يهايط كي الكلب. ورا من يجري؟ يجري في الزواوله اللي يبيعوا في الدواء. علاه يبيع الدواء الشعب الجزائري؟ علاه يبيع الدواء؟ علاه مسكين الشباب يبيع الدواء؟ علاه ما تروحوش للبنت العربي بالخير؟ العربي بالخير عنده بنت وزبي عندها شركة تاع الدواء، هي اللي تربي المهلوسات. علاه ما تروحوش عندهم؟ ما كمش رجال يا جدرميه يا العطايين، والله يا الشرطة نقوشه ما كمش رجال. علاه ما تروحوش عند هذو؟ ها والله تخافوا هذوك شواكركم يا ولاد القحاب، هذوك شواكركم تخافوا تروحوا عندهم يا الطحانين. هذا الشباب خرجوا مساكن بالسيف عليهم ينافيكيو، يبيع la drogue شمي يجيب مسكين، كيش يبيع ما كانش خدمة زبي. حتى كي يروح يخدم، نهار كامل تتكسر له في ظهره وزبي على جال 70,000، على جال 100,000، 100,000 ما تشري له دجاجه زبي، قرعه كوكاكولا يا ربك دير 30,000. هاو لازم يروح يبيع. انتوما تبعثوا في الناس باش يبيعوا la drogue. النظام الجزائري هو من كيما نقولوا حنايا يزير في الشعب ويجوع في الشعب ومغلي المعيشة على الشعب باش يروح يبيع la drogue هذا الشعب. ومن بعد توليو تديرونا في رب الفيلمات وزعما الجنود يخدموا يا لا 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 الدرك والشرطة يخدموا في خدمتهم. خدمتكم ما كانش قاعدين تخدموا فيها يا ولاد القحاب. خدمتكم تاع الصح لو كان وقفتوا مع الشعب الجزائري نهار خرج ثورة، لو كان طيحنا هذا النظام، كون اليوم هذه الفيلمات ما كانش. اقسم بالله يا الشعب الجزائري نهار خرج في ثورة برهن للعالم باللي شعب متحضر وموش تاع drogue. الشعب الجزائري موش ارهابي، الارهاب الوحيد هو النظام الجزائري. والشعب الجزائري ما يبيعش la drogue، من يبيع la drogue تاع الصح واللي يجيبوا في la drogue هو النظام الجزائري. علاش يا زبي؟ علاش حقارة ما كفاكمش يا الجدار يفيق نيك باباك الحلوف. فيق يا زبي، يا الشرطي العطاي، فيق فيق، لا عدت راجل، لا عدت راجل، فيق زبي، خدم مخك، خدم زكك. تمنيك بيك النظام هذا مداير فيك ال tir زبي. تدخل déjà انت البوليسي برك، تدخل نهار تدخل مولا 20 سنة باش تعلق grade زبي، باش تعلق grade يلزمك 10 سنين تاع خدمة، 10 سنين، 10 سنين يا الرب. اصلا في ال10 سنين ذوك ما عندكش حق حتى تتزوج، ما عندكش حق حتى تتزوج. يقول لك لازم تعقب 10 سنين باش تروح تخطب وتتزوج. يسمى 10 سنين obligé عليك تعقبهم تبنيط في الكازيرنا. من بعديتك كي تلحق عليك هذه، تلحق عمرك تولي 30 سنة، صاي يبدا يرقد لك، ما يبقاش عندك القوة تاع 20 سنة، تولي عند في عمرك 30. لازمك دار، ودار والله ما تنيكها ولا تديها من عند النظام. لازم اصلا باش لازمك تكري دار، وكي تكري دار ما تقدرش يا زبيك تدي في 5 ملايين، تدي في 4 ملايين، لازمك تدي مراة قحبه، لازم تدي واحدة قحبه تخدم طبيبه ولا تخدم كيما نقول فرمليه ولا ذاك شابعه بالشاره في السبيطار، باش انت تدي 5 ملايين وهي 5 ملايين باش تقدروا تشريو دار. وهذيك الزوجة هي اللي خير لك، النظام اللي خيرها لك. على خاطر في الجزائر قالتي هذه نيك، هذه هنا نتوقف قليلا. جواب قعد ليا باللي باباها ما عندوش علاقة، ماوش اسلامي. والله يا خاوتي كيما هاك الجدارمي لازم يديروا له مرته، وشتو نساهم تاع الجدارميه كامل نساهم، لازم يعديو على ال contrôle كالساعه، يشوفوها باللي ال matricule مليح، يعريوها يشوفوها مليح، يعني مع باللي محلولة ماشي اسلامية، ما لازمش تكون اسلامية، لا عاد مسكره من تحت وعندها علاقة من الدين، ما يديهاش هذاك الجدارمي، ممنوع. النظام هو اللي يزوجك يا ربك، صدق ولا تصدق. في الجزائر اقسم بالله، هاو اتحدى اي واحد يقول لي ما كانش منها. وخاوتي سقسيو، اقسم بالله اي جدارمي يحب يتزوج غير لازم مرته يديروا عليها l'enquête ويشوفوا لها ال matricule، لا عاد ماشي محلولة معناها اسلامية وما يخليوهاش تتزوج بالجدارمي. الجدارمي كون ما تعودش مرته محلولة ما يديهاش، لازم تكون محلولة للاسف باش يتزوج الجدارمي. هذه فعلا سقسيوه، سقسيو، لازم تكون قحبه. النظام هو اللي يزوجك، sinon ما يقبلكش. كون يعود فيها ريحه شوية الاسلام لن تتزوج بواحد جدارمي. شوفوا الرخص اللي راهم فيه عايشين وهكذاك وقابلين وساكتين. قابلين وساكتين. هنا تاع علاش؟ على خاطر تاع الجدرميه الاغلبية تاعهم جايبين ربهم من الدواوير تاع الدوار هذوك تاع العروبية، داب يكذبوا عليه بومدين، الوطنيه، الجواسيس، عملاء الخارج، اسرائيل، المغرب، المروك عدو. نهار كامل هما يكذبوا عليهم، نهار كامل هما ينفخوا لهم في تراميهم، قلبوهم يا ربك، قلبوهم مزاود يا زبي، مزود، كل واحد قد مزود بالكذب. والله يا خاوتي كيما هكا، هذو هما الجدرمي اللي راكم تشوفوا، هذا اللي لابس كاسكيطه وهذاك، اقسم بالله يا مرته النظام هو اللي يفكرها له، يقول له تديها قحبه، لازم لو كان تعود فيها ريحه الاسلام كنت تعود حافظه سورة الفاتحة ومعاها سورتين ما يديهاش، والله ما يديها يا خاوتي. لازم تكون قحبه، لازم تكون محلو، معليش من اللورا ماشي مشكل، لا لا لا، بصح من القدام لازم تكون مفتوحة للجميع. لا تسبوا يا طاري، والله حقيقة يا خالتي هذه، والله اتحدى الجميع، والله يا خوتي غير حقيقة هذه راك تشوفوا فيها. ويخرجوا لك في الفيديوهات وكانهم رجال، يروح تعطي لعد راجل مرتك، روح لعد راجل يا جدارمي، مرتك ديها كيما تحبها انت، تزوج بوحده كيما تحب انت، هيا لعد طاقي ولا ما واحد عنده فاميلتو جدارمي يجي في الفيديو يا خاوتي. partage، ربي يحفظكم، بارطاجيو بارطاجيو يا خاوتي، واتحدى اي اتحدى واحد يقول لي العكس. انت اللي خارج زبي تجري ورا الزواوله على جال المهلوسات وعلى جال حرابش يبيع مسكين ب 50,000 ولا 100,000 من الفقر والميزيريه والخدمة ما كانش والجوع جي تحقر في خاوتك يا زبي. لا عدت راجل يا عدت، لا عدت راجل، دير انقلاب يا زبي، دير انقلاب على chef brigade. لا عدت راجل، خاطر انت ماكش راجل، مرتك يجيبوها لك هما قحبوا يزوجوها لك وتقبل وتسكت. يا الجدار من النقش يا البوليسي العطاي، شوف خاوتك كيفاش عايشين. هذه 2023. خوف يا خوتي، هي بولادي كاع نخرج من 6 تاع الصباح ونشري لهم فطور كاران ولا قط بلاستيك كاع النهار لهنا، كاع النهار ناكل لهنا في البلاستيك. نبيعها باش ناكلهم، نبيعها باش ناكلهم. نهار كامل ويلم في البلاستيك. شكون هو؟ ولادو، هو ولادو صغار مليكات normalement في المدرسة يقراو، ولاد شنقريحه، ولاد الاحفاد شنقريحه واحفاد تبون وهذاك في الماريكان يقراو. يا الجدار من النقص، يا البوليسي العطاي اللي قاعد تجري ورا الزواوله على جال حبه، على جال حبه تاع صاروخ وهذاك. ها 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 شوف الشعب كيف عايش. كاين اللي ما يرضاش يلم البلاستيك، الا غالب هذه نفس، على خاطر كاين جزائري يقول لك نبيع la drogue وما نروحش لم الزبالة، على خاطر عنده النفس، عنده النفس تاعو قوية، ما عند موش رخيص كيما تايا جدارمي، هو موش نقش وعطاي كيما تايا البوليسي، عنده شوية النفس، يروح واش يدير؟ يروح يبيع المهلوسات باش مسكين يعيش، باش يقدر يشري سروال، يقدر يشري صباط، يقدر يشري paquet دخان، يقدر يشري قهوة، ما يتومونديش الناس يسلكوا له القهاوي. فهمت علاش الناس قاعدة تبيع في المهلوسات؟ على خاطر الطريق الوحيد للعيش شوية بكرامة لازمك تبيع المهلوسات في الجزائر، ما كاين والو. تروح تخدم زبيه يا في الجزائر، تروح تخدمها بقد ايه يعطيوك؟ يعطيوك 100,000، 100,000 تشري قاع دجاجه في الجزائر، 100,000 تشري بها قاع دجاجه، ولا عاد عندها قاعة مليحة. sinon والله ما تجيب لك والو، والله ما تجيب لك والو. يقول لك الشعب ماهوش خدام، امشي روح نيك باباك روح. كيفاش الشعب ماهوش خدام؟ الجزائري الشعب ماهوش خدام، عطيتو حقه تا باش تقول الجزائري ماهوش خدام. نهار كامل نتوما تسرقوا في ربهم، تقول لي تسرقوا تديو لهم في حقهم. الشينوي نيك، الشينوي يدي مليون للنهار يا زبي في الجزائر، مليون للنهار يدي في 50 اورو للنهار. الشينوي يا ربك جاي من الاخرة، جاي من الاخرة يدي هنايا طلياني، هنا طلياني يدي 150 والمهاجر يدي 100. الطلياني ديما ولد البلاد يدي خير من احنا في الجزائر، البلد الوحيد في العالم العكس. الجزائري ارخص عامل في الجزائر هو الجزائري. احنا زبي ديما ال contraire على كلش يا ربك، راني نيك مور احنا نطاحر انا في جميع المجالات. على بالك باللي في الجزائر اروح نيك باباك تا. في الجزائر العام ارخص عامل هو الجزائري. صدق ولا تصدق، صدق ولا تصدق. العالم كامل واش يجيب؟ يجيب فلبينيين، يجيب بنغلاديشيين، يجيب سريلانكيين، يقول لك باش تجيني la main d'œuvre تاعي، كيما نقولوا حنايا la main d'œuvre رخيصه. حنايا زبي الجزائري هو ارخص يد عامله في الجزائر، في بلاده يا زبي. ويجي الدركي العطاي يديني الحبس. علاش؟ على خاطر حاب زبي، حاب نشري جاكيطه يا دين الرب، حاب نشري سروال، حاب نشري صباط. ما نقدرش نشري صباط في الجزائر وانايا نخدم ب100,000 للنهار دين الرب، ما نقدرش. على خاطر في الجزائر لو كان تشري صباط لازم دير حرب مع الجميع، ما تسلكش الكرا، ما تاكل، ما تشرب، ما تمد باباك، ما تعاين يماك لمدة 3 أشهر باش تشري training تيان نايك شباب كيما تحب انت. يدير 4 ملايين 5 ملايين صباط في الجزائر، صباط تيان تاع النايك اخاوتي يدير 5 ملايين، هو يدير 200 اورو، صح يدير 200 اورو في طليان. يعني في الجزائر الناس تبيعوا ب 5 ملايين، بدا راح تبيعوا كزبي باطل ب 5 ملايين. 5 ملايين على بالك قداه الاسم لازم تخدم في الجزائر؟ يلزمك تخدم 50 يوما، 50 يوم. على بالكم قداه واش معناها كي تنحي منها ال week-end؟ شهرين وانت خدام باش تشري حذاء في الجزائر. انايا باش نشري صباط تيان كي الناس وانايا شباب jeune صغير في عمر 18 و19 و20 سنه لازمني نبيع الكاشيات باش نشري حذاء تيان اللي نحبه انا. يجي الجدارمي يديني للسجن، هذاك الجدارمي اللي يدي 200 اورو للشهر اخاوتي، يدي 200 اورو للشهر، مثله مثلي. حتى الجدارمي لا يستطيع شراء training تيان يا خاوتي، والله ما يقدر يشريه الجدارمي. هو يبقى عايش كي الكلب وانا نروح الحبس. باش يفكر شويه نديرو انا وياه ثوره ضد من يسرق الجزائر ومن باع الجزائر ومن ينهب الجزائر ومن يقتل الشعب ومن يجوع الشعب ومن يغتصب الشعب ومن يعري الشعب. لا لا ما يديرهاش معايا، يبقى واقف مع النظام وانايا يديني الحبس. أزمة رجال خاوتي، أزمة رجال. بلادنا بلاد الغاز والبترول والذهب والالماس وال diamant والخيرات تاع ربي كامله. فيها الجدارمي يحمي في العصابه ب 200 اورو. انت يا الجدارمي وانت يا البوليسي اللي راك تخدم ب 200 اورو، والله لو كان وقفت مع الشعب، مع باباك ومع اخوك ومع جارك ومع عمك ومع خالك ضد هذا النظام، والله اليوم انت في مراتب عليا يا الجدارمي يا البوليسي. اقسم بالله تعود في القمه، تعود على بالك قداه ال salaire تاعك، ال salaire تاعك قوي كثيرا. على بالك قداه يدي الدركي هنا يعيطوا لهم carabinieri، هنا في ايطاليا الجندارمي يعيطوا لهم carabinieri. تعرف يا اخي الجدارمي ماكش اخي pour le moment، ماكش اخي يا واحد النقش الجدارمي. تعرف قداش يدي اخي ال carabinieri هنا؟ على بالك قداه يدي 2500 اورو. هذا بسيط، هذا carabinieri دخل جديد وياكل في la cantine، ياكل غير الحوت وياكل غير اللحم وعايش بيه 2500. ويروح عند ال concessionnaire، يقول لهم حبيت نشري سياره، يهز السياره التي يختار هو اللي حب، الفا روميو، فيات، مرسيدس، اللي بغى بالتقسيط، ويشري بالتقسيط، ما عندوش مشكل خلاص، يديوهم له من la paie. تعرف اقسم بالله يا خاوتي la cantine قداش يدي، والله يا خاوتي اللي يعرف carabinieri يدخلوا جوجل كاين كلش. ماشي الماكله ما تخلصهاش، تخلصها الماكله في ال caserma تاع ال carabinieri تاع ال gendarmes تخلصها، بصح قداش تخلص؟ تخلص 60 سنتيم. تعرف قداش سنتيم؟ 60 سنتيم، même pas 1 اورو. تاكل premier plat، deuxième le plat، ومعاه الخضر مغليه في الماء وتزيد الفاكهه ومعاها قهوه bien sûr. وما ادراك قهوه الايطاليه، وما أدراك القهوة الإيطالية لافاتسا. كي تخدم صح، كي تخدم، كي تروح برا تخدم بقلبك بروح وطنية، لأنك تخدم في بلادك، بلادك تعطيك حقك. وكي تخرج ما تلقاش المجرمين، علاش؟ على خاطر الناس كل سواسية، كي نتايا كي المواطن، الناس كل خدامة. اللي يخرج من الطريق وحاب يولي غني في نهار، كاينين المراض، كاين اللي مريض عقليا في نهار حاب يولي غني يصدم على بنكه ولا ثم يصدم عليه. وهنا يحاسبوا الناس كل، كي رئيس الوزراء كي ابسط مواطن. الجدارمي عنده الصلاحية باش يحاكم الجميع من رئيس الوزراء حتى الابسط مواطن ما على باليش بجدو زين معاه. اما انت واش من صلاحية عندك الدركيه واحد النقش في الجزائر؟ انت يا مجرد قواد العصابة قاعدة تنهب في البلاد فقط، انت قواد لعصابه تنهب في البلاد فقط. خممت مع راسك نهار دخلوه لك المخابرات، يوم مخابرات نهار في الثورة، نهار الشعب الجزائري دار ثورة في 2019، جاو المخابرات لابسين جدارميه كيما تو دخلوه لكم، بداو يضربوا في الشعب. وهذا كلام موجه حتى للشرطة. جاوكم مخابرات لبسوهم معاكم الشرطة وبداو يضربوا في الشعب ويقمعوا في الشعب، وانتم كي الزوايل بعثوكم على ريسانكم على خاطر انتم تاع الدوار عروبيه ينعطي زماتكم من ال زاد، خرجتوا تقمعوا في خاوتكم. شوفوا وين وليتوا يا عطايين، شوفوا شوفوا. اسمحوا لي خالتي، اسمحوا لي اروح هنا، اسمحوا لي دقيقة، اروح ولد القحبه. OK اسمحوا لي خاوتي، التليفون طاح. لا غالب ما عندناش matériel، احنا ما ناش تسريبات، احنا ما كانش زبي التليفون حاطه فوق الفوله، كنت تحرك شوية يطيح. سمعتوا؟ جابوا لهم المخابرات عناصر ولاد القحاب. هذه المخابرات اللي ما يعرفش مخابرات الجزائر شكون هما؟ ولاد البورديله خاوتي، كاينين بزاف الزنا كاين، خاصة على بالك دركا اكبر عدد في الاجهزة الامنية هم المخابرات. علاش؟ على خاطر كبابيل، النظام الجزائري يحتاج الكبابل، واحد ما عندوش باباه قحاب، القحاب تاع الجزائر، قحبات الجزائريات ولادهم يطيشوهم في السبيطار والنظام يربيهم. هذوك هما اللي يخدموا مخابرات، والمخابرات هذوك يربوهم كي يكبروا يقولوا لهم العدو اللدود تاعكم هو الشعب، على خاطر بسبابو راكم كبابل وما عندكمش ابائكم، ما عندكمش ابائكم لانكم راكم victimes، راكم victimes تاع هذا الشعب. كرهوهم في الشعب. مال الشعب كي دار ثورة طلقوا الفراخ تاعهم هذو الكبابيل، فهمتوا؟ هاد ابناء الزنا، هذو ابناء الدعاره، طلقوهم في نص la police، لبسوهم police، لبسوهم درك. هو جهاز المخابرات اللي عندهم la tenue تاع شكشوكه، ما يعيطوا شكشوكه بالقهوة هاك. هذوك كل ولاد القحاب تلقاهم في ماجنتا في وهران، تلقاهم في العاصمة في بن عكنون وفي باب الزوار، عندهم ثكنات في كل ولاية، وفي بلفي في قسنطينه تاع بلفي تاع قسنطينه. كل القحاب اني جايكم كاشي نهار يا ولاد القحاب، اني جايكم تاع بلفي تاع قسنطينه بالعقل عليكم. المهم انا ما قلتلكمش اني جايكم زعما باش تعيطوا لي وتبتزاز، الابتزاز لازم ينيكم ماتكم. سمعتوا؟ حاشاكم خاوتي، يعني طوطوهولي، سمعت؟ طوطوهولي من هنايا المستغانم، ماشي تاع ابتزاز زبي. جايكم اقسم بالله العظيم. ياي شوف شوف بلا ربي غير نعريوكم يا ولاد القحاب، على خاطر انتم ابناء الدعاره، انتم جايبيكم بكل من السبيطار تاع قسنطينه تاع سيدي مبروك والسبيطار تاع القنطرة، بكل جايبينكم من ثم يا ولاد القحاب تاع بالفي هذوك. انا نعرفوكم كامل، نعرفوكم واحد واحد، اللي كنتوا تسبوا في خاوتنا امام هذيك اللي كانت Air Algérie من قبل، كنتوا تسبوا، كانوا يسبوا في النساء ولاد القحاب، وهما ولاد القحاب. وخاطر واحد كي تعود ما عندوش باباه، ما عندوش باباه يسب النساوين normal، يلقى مراة جزائرية يطيح لها الهضرة، علاه يطيح لها؟ خاطر ما عندوش باباه. هادو هما المخابرات تاع الجزائر، ما عندهمش الاباء تاعهم، ولاو كانوا يسبوا في الحراك. هاد الناس كانوا يسبوا في الحراك اخوتي، دخلوهم وبداو يضربوا في الحراكيين وداروا كارثة. اذا ايها الشعب، ايها الشعب الجزائري، ايها الشعب الجزائري، المرة الجاية ما يزيدش يدخلوا لكم هذا النظام، ما يزيدش يدخلوا لكم يبقى يسوق فيكم حتى يحبس الحراك وتروحوا تتلموا كامل. وين تتلموا؟ بكره في العاصمة. لا لا خويا، لازم نفرقوا رواحنا، لازم نفرقوا رواحنا يا ربك، لازم الضرب في العمق. هذا النظام كيفاش دخلوا له.